السلام عليكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. النهارده اكله يعني اقتصاديه من الدرجه الاولى. عارفين ان احنا دلوقتي في الغلاء ده والكلام ده كله، يعني بنحاول نعمل حاجات اقتصاديه، وكمان عشان قبل رمضان وقبل العزومات وقبل بقى الحاجات اللي احنا بنحبها ومتعودين عليها، نبدأ نعمل كده بقى ايه البصارة مع بعض بشكل سريع وجميل وسهل جدا. البنات والناس اللي مش تعرف تعملها معايا بمنتهى السهولة. هنا كنا جبنا الفول المدشوش وغسلناه غسلة كده حلوة ونقعناه لمدة 8 ساعات تقريبا، وكل شوية بتغيري عليه المية لو تقدري، بحيث ان انتي بتطلعي الغازات الموجودة فيه. بعدين جهزنا بصلاية وجهزنا كام فص توم كده اهوت، حوالي 4 فصوص توم، ونزلناهم مع الفول المدشوش اللي احنا حاطين عليه مية اوريدي علشان يتسلق معاهم. هناخد بقى طبعا ريم كده زي ما انتم شايفين، اي ريم بيطلع بناخده بحيث ان الغازات والحاجات ما تأثرش معانا لما ناكل. بس بنسيبه بقى لغاية لما يستوى خالص. لو عندي كزبرة خضراء هحط كزبرة خضراء. امتى احطها؟ بلاش نحطها من الاول خالص لانها مش تاخد سوا طبعا، ولا تاخد حاجة من الكلام ده. انا ما كانش عندي غير حتتين كده صغيرين، حطيتهم بعدين. هنا كنا جبنا بصلتين كده كبار حلوين، وبدأنا قطعناهم جوانح او زي ما بتقولوا شرايح، زي ما تحبوا يعني. انا عملتهم في الخلاط، وهضيف هنا عليهم الدقيق. ليه بتضيفي الدقيق؟ الدقيق بيديني قرمشة حلوة، وبيحافظ لي كده على شكل البصلاية لما تيجي تتحط فوق البصارة. طبعا كلنا عارفين طبق البصارة وشكله، وزي ما انتوا شفتم في الاول انا فرفتهم كمان بعد ما قليتهم، بعدين فرفتهم وانا بحطهم على الطبق. وطبعا سبت لهم حبة بقى اللي عايز يحط ويزود، لان انا عندي بياكلوا اهم حاجة عندهم البصل اكتر من البصارة. زي ما انتم شايفين كده ببدأ افركها كده خالص بالدقيق، بحيث ما اخليش فيها ميه على قد ما اقدر، واخلي الدقيق مسيطر عليها. هنا كانت البصارة بتاعتي او الفول بتاعي خلاص استوى وتمام. بدأت بقى جبت الهاند بلندر وقعدت اضرب فيه او احطه في الخلاط واضربه. بس لو حبيت تحطيه في الخلاط فحاولي ان هو يكون هادي شويه، ما يكونش سخن، بحيث ان هو ما يشرخلكيش الشفشق بتاع الخلاط لو هو من الازاز. طبعا لو بلاستيك مش هيحصل فيه حاجه، بس انا عشان جربت قبل كده وعملت بالازاز وشرخ لي الشفشق بتاع الخلاط، فمن يوميها وانا بحذر جدا جدا من الموضوع ده. جبنا طاسه بقى وهنبدا نحط فيها حبه زيت كده حلوين، ونبدا اول ما يسخن الزيت ننزل بالبصل كده ونسمع طشطشته كده اهوت. واول ما البصل بتاعي ياخد اللون الاغمق من الذهبي شويه كده، بنبدا نطلعه على ورقه فرن ونركنه على جنب. ايه المكونات اللي عندي اللي حطيتها؟ المقادير هقولك بالظبط ايه الحاجات اللي تحطيها تديكي طعم وحلاوة وحاجة مميزة سارة بتاعتك. هنحط حبة كزبرة، هنحط حبة شبت وبقدونس، وهنحط حبة نعناع ناشف. طبعا انا هنا ما حطيتش غير نعناع ناشف، وحطيت معلقتين الملوخية اللي هم بقى هيظبطوا معايا كل الكلام ده. وبعد كده لو انت عندك حبة نعناع ناشف ضيفيهم، هيديكي طعم ويزيدهم طعم طبعا وحلاوة. هنا بقى كنت انا عندي تكاية كده معرفش مش كلنا بنعملها يعني. حطيت توم في طاسة وعملت نفس الطشة بتاعت الملوخية. في ناس بتضيف على الطشة دي بصل، وبتعمله مع التومة مع حبة الكزبرة وتضيفهم عليه. طبعا لو عندك كزبرة خضرا زي ما انا قلتلك ضيفيها، عندك حبة نعناع ضيفيه. بس انا ما بضيفش بقدونس بصراحة، يعني مش من الناس اللي بتحب بالبقدونس يعني تحط فيها. انا بحب احط فيها الملوخية، احب احط فيها النعناع، احب احط فيها الكزبرة الخضراء. هما دول الحاجات، والكزبرة طبعا الناشفة. دي الحاجات اللي انا بحب اضيفها ليها. هنا بقى كانت الطاسة هتتقلب بس ربنا ستر، وبدأت بقى كده اعمل طشة زي ما بنعملها الملوخية بالظبط، واحطها عليها. بتديني طعم تاني وبعد تاني جامد قوي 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 للبصارة بتاعتي طبعا. وحبة بقى الشطة كده وحبة فلفل اسمر والملح بيظبطوا معاكي كل الكلام ده. اهو زي ما انت شايفة كده ضفتهم عليها، وهبدأ اضرب تاني واضيفهم واظبط دنيتي كده مع البصارة. كان اهي الكزبرة حطيتها، دول بحطهم يعني في اخر 10 دقايق. اهي الشطة زي ما قلتلك. عندك بقى شطة، عندك قرن فلفل اخضر كده او احمر من بداية الموضوع تحطيه يغلي معاهم، حطيه. بس انا بحس انه ممكن يمرر يعني، فمن الافضل ان خلينا
في حبة الشطة الحلوين دول، وعلى حسب ما انت بتحبي. في ناس طبعا ما بتحبش الحاجات الحامية، اكتفي بس بحبة الفلفل الأسمر اللي هتحطيها. يبقى اللي حطيناه هنا عبارة عن ايه؟ عبارة عن حوالي، ده كانوا 400 جرام من المصممة على عدس، انا مش عارفة، الفول المدشوش، على بصلاية، على 4 فصوص توم، على معلقتين من الخية الناشفة، على فلفل اسمر، والملح طبعا كل دول على حسب الرغبة. لو انتم لاحظتوا معايا ان انا حطيت التومة يعني متقطعة، بس عشان انا كنت هفرمها مع باقي المكونات. طبعا بنسيبها بقى لغاية لما تتخن كده شوية، وبعدين نغرفها ونحط عليها البصلة الحلوة كده المقرمشة، ونعمل اللقمة ودن القطة ونبدأ ناكل. وألف هنا وشفا عليكم وعلينا. أتمنى تجربوها وتكتبوا لي في الكومنتات ايه رأيكم.